السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شباب. حبيت أوريكم شجرة الليمون النهاردة. تمام، الطرح فيها عامل ازاي والأحجام ما شاء الله. شايفين التحجيم وشايفين ما شاء الله كثافة الإنتاج عامل ازاي. تمام، في كل الفروع يعتبر ما شاء الله. من هنا مثلا، من هنا احنا كده في عب الليمونة من جوه. ما شاء الله الغزارة في الحجم عاملة ازاي. غزارة الإنتاج بتاعت الليمون ما شاء الله. تمام، كله زي ما احنا كنا صورنا فيديو قبل كده عن الليمون. تمام، والاحجام بتاعته دي كلها وكثافة الانتاج بالسماد البلدي. تمام، وهوريكم النهاردة ان شاء الله شكل السماد البلدي بدون قبل ما يتضاف للشجرة عامل ازاي. وهعمل لكم فيديو بإذن الله عن شكله هو متضاف للشجرة. شايفين ما شاء الله لسه الموسم بتاعها الكبير بإذن الله. هنستنوه الشهر اللي جاي في التزهير. ده كله طرح قديم او ترجيع. تمام، لأن الشجرة دي بتطرح 4 مرات في السنة، يعني الأربع فصول ما شاء الله بيكون فيها نفس الطرح. هدخل لكم الكاميرا الناحيتي كده وأوريكم شكل وغزارة الإنتاج عامل ازاي. بسم الله ما شاء الله يعني. ده شكل الليمون ما شاء الله. كثافة الإنتاج دي يمكن أحسن زاوية أنا عارف أصور منها علشان أوريكم كثافة الإنتاج عامل ازاي. تمام، والناحية دي كده مثلا ما شاء الله أحجام معقولة جدا. تمام، في الليمون واحنا بنلف كده دور حوالين داير الليمونة نفسها كلها ما شاء الله كثافة انتاج عالية. تمام، وده شكل السماد البلدي قبل ما يتضاف ليها. ده احنا جايبينه علشان نضيفه ليها. دي كمية تطلع 20 كيلو او 15 كيلو. تمام، سماد بلدي، سماد الطيور. هيتضاف تحت هنا اهو، تحت جذع الشجرة. تمام، هيتشال كل ده الأرض نفسها هتتفحت شوية حوالين الشجرة. تمام، علشان ان شاء الله الموسم الجديد اللي هو الشهر اللي جاي هنوريكم شكل التزهير فيها هيبقى عامل ازاي. شايفين ما شاء الله كثافة الانتاج عاملة ازاي من جوه. يعني هي الكاميرا مش واضحة قوي بس اظن ان شاء الله كده باين يعني. ده شكل الليمون اللي في الشجرة. لو من الناحية دي ممكن تبقى في الصورة افضل واوضح. ده يعتبر كل الشجرة كده بسم الله ما شاء الله. لو خرجنا الناحية دي برضو نفس الكلام. وهوريكم برضو الأحجام حتى من الداخل. المفروض الأماكن اللي ما بيوصلهاش الشمس. تمام، بس ما شاء الله فيها ليمون كويس جدا. الحجم بتاعها اهو. تمام، لسه ما استواش بس كل الشجرة ما شاء الله فيها أحجام كويسة. حتى الشكل هنا مثلا. تمام، ده يعتبر كل فروع الشجرة فيها طرح بسم الله ما شاء الله. هنصور لكم الفيديو اللي جاي هنوريكم طريقة إضافة السماد البلدي. تمام، اللي هو النيتروجيني أكتر. تمام، بيكون فيه العناصر الغذائية اللي بيحتاجها النبات. لو دخلنا من جوه كده تحت الشجرة برضو هوريكم اهو مثلا. ده شكل الليمون اللي في الشجرة من الداخل اهو. الناحية دي برضو، الناحية دي فيها طرح كده كده كده. يعني أحجام كويسة جدا ما شاء الله يعني. ولسه برضو الموسم مخلص، يعني الموسم لسه مخلصش. لسه المفروض ان هي دلوقتي في فترة المحصول القديم اللي هو بتاع ال3 شهور اللي فاتوا. هو اعلى موسم ليها ما بيكونش في الشتاء، اعلى موسم ليها بيكون في الصيف اللي هو يعتبر من شهر 10. اللي بيكون في شهر 10 و11، يعني بالجمع بتاعه بيكون في شهر 10 و11. المفروض دلوقتي ان هو هيبدأ التزهير الشهر اللي جاي شهر 8. ويبدأ على 10 و11 و12 نبدأ ناخد منها انتاج. ده شكل الليمون فيها ما شاء الله يعني. دي حبات كانت متساقطة عشان انا مبقاش اعدل الفروع. تمام، عشان نفضي مكان قبل التنظيف قبل اضافة الروث فيه.
تمام، اضافة مخلفات الطيور. وهوريكم فيديو تاني ان شاء الله واحنا بنحط الروث بتاع الطيور في الشجرة. بس ده المكان اللي بتطلع فيه الشمس، قلنا اكتر من مرة اي مكان بتطلع فيه الشمس تمام بتفضل اكبر وقت فيه بيكون اكتر انتاج فيه، يعني اللي هو ده. زي ما انتوا شايفين. وهيكون لنا فيديو تاني ان شاء الله بعد اضافة السماد دوت. هيكون لنا فيديو تاني ان شاء الله. سلام.